Donc, la mise en place d'une démarche de protection de l'environnement, c'est-à-dire la mise en place d'une démarche de certification d'un système de management environnemental selon la norme ISO 14001. Donc, un système de management environnemental fonctionne sur la base de l'amélioration continue, suivant le principe de la roue de Deming, planification, mise en œuvre, vérification et révision, comme tous les systèmes de management. D'accord? Donc, on va commencer par l'amélioration continue. Donc, l'amélioration continue selon le roue de Deming et se représente selon le schéma suivant. Donc, planification, mise en œuvre, amélioration et contrôle. Donc, la planification. Donc, réalisation d'une analyse environnementale, état des lieux, et identification des aspects environnementaux significatifs. Vérification de la conformité de l'organisme à la réglementation environnementale et définition d'objectifs et d'indicateurs avec un plan d'action. Donc, la réalisation d'une analyse environnementale, état des lieux. Donc, شنو المعنى ديالها؟ كيفاش كنديروا l'état des lieux؟ Donc, tout simplement, كنشدوا ديك l'entreprise ديالنا ولا ديك l'entité اللي كنخدموا عليها. Donc, غالبا كتكون entreprise بشكل عام. وكنحاولوا نشوفوا دي زاكتيفيتي ديال هاد لونتربريز. دونك هاد لونتربريز كنقسموها لي زون، مثلا زون ديال لاكتيفيتي مانتينونس، زون ديال لاكتيفيتي دو برودكسيون، زون ديال لاكتيفيتي دو ريسيبسيون دو لا ماتيير بروميير، زون ديال لاكتيفيتي ديال كونترول فينال، زون ديال كذا. دونك كنقسموا لونتيتي ولا لونتربريز ديالنا لواحد لي زون، واحد لي زاكتيفيتي، ما كنشدوهاش كامله ولكن كنحاولوا نديفيزيو لونتربريز سيلون دي زون داكتيفيتي pour faciliter la recherche et l'identification des aspects environnementaux. Donc, شنو كنقصدوا بلي aspects environnementaux؟ بالعربيه كنقولوا المظاهر البيئيه. مثلا الا شديت لا زون مثلا ديال الريسيبسيون د لا ماتيير بروميير، شديت هاد لا زون، دونك في الريسيبسيون مثلا كنستخدموا مثلا الزيت ديال الفيدونج ديال لي ماشين مثلا. دوك البيدوات ديال الزيت فاش كنفرغوهم في الاماكن ديالهم المخصصه، دوك قالنا ان ديشي، قالنا ديشي ليكيد اللي هو داك الزيت اللي بقات، وبقالنا الديشي اللي هو ديك البيدون اللي كانت فيه ديك الزيت. هما عندنا دو ديشي. هاد لي ديشي كيتسماو لي زاسبي، مظاهر البيئيه، اسبي انفيرومونتو، لي زاسبي انفيرومونتو سينيفيكاتيف. من بعد نشوفوا سينيفيكاتيف شنو كتعني، هو سينيفيكاتيف او نو. سينيفيكاتيف انها معبره يعني امبورطونت. من بعد نشوفوا كيفاش نعرفوا ان اسبي سينيفيكاتيف او نو، يعني من بعد ما كنكلاسيو لي زاكتيفيتي وكنكلاسيو لي زاسبي كاملين وكنديروا لهم واحد الفورمول باش كنكالكيليو واش سينيفيكاتيف او نو. دونك هذه من بعد نشوفوها. دونك انا شرحت لكم غير شنو كنقصدوا برياليزاسيون ديال اناليز انفيرومونتال، يعني شنو كنقصدوا بالايطا دي ليو et l'identification des aspects. Après, on effectue la vérification de la conformité de l'organisme à la réglementation environnementale. كنشوفوا واش الشركه اصلا كتحترم بعض القوانين البيئيه اللي معمول بها اصلا في البلاد. D'accord? Et définition des objectifs et des indicateurs avec un plan d'action. بعد كنحددوا الاهداف ديالنا ولي indicateurs مؤشرات باش نعبروا pour mesurer ou bien pour surveiller l'atteinte ديال les objectifs، باش نقيسوا واش فعلا وصلنا l'objectif ou non. Et bien évidemment un plan d'action pour mettre en place donc les actions qu'on a déterminées. D'accord? Donc هذا بشكل عام. من بعد ندخلوا les détails. Donc la mise en œuvre. Définition des responsabilités, maîtrise opérationnelle, formation, prévention des situations d'urgence et capacité à réagir, sensibilisation, communication et documentation. Mise en œuvre كيفاش؟ يعني ندخلوا للبراتيك. Donc ندخلوا l'animation. Donc ندخلوا هنا الفونكسيون d'animateur. Donc l'animateur هنايا شكون هو؟ هو لو ريسبونسابل كاليتي ولا لو ريسبونسابل ديال لو بروجي ديال لا ميز اون بلاس ديال لا نورم ايزو 14001 في لا سوسيتي. داكور؟ تقدر تكون نتايا مثلا هو الانيماتور افيك واحد ليكيب ديالك. دونك ديفينيسيون دي ريسبونسابيلتي سي لوجيك غنديروا ان بروجي دو سيرتيفيكاسيون ديال لا ميتر اون بلاس ولا لا ميز اون بلاس ديال اون نورم ايزو 14001 في لا سوسيتي، c'est-à-dire le système de management environnemental. Donc طبيعة الحال خصنا ان كوميتي، خصنا واحد ليكيب
باش يخدم لنا على هذا البروجي. دونك سنديرو لا ديفينيسيون دي ريسبونسابيلتي. شكون هو لانيماتور دي جروب، شكون هو او ريسبونسابل ديال الدوكيومونطاسيون، شكون هو لو ريسبونسابل ديال لي زيميل الى اخره، شكون هو اللي غيدير لوديت، شكون هو الريسبونسابل ديال البلان داكسيون، شكون هو. دونك كنفرقوا المهام. شكون الريسبونسابل مثلا على هاد لي زاكتيفيتي، من بعد ما كنقسموا لا سوسيتي لونسومبل دي زاكتيفيتي، شكون هو الريسبونسابل على لي زاكتيفيتي مانتونون، شكون هو الريسبونسابل دي زاكتيفيتي دو برودكسيون، شكون هو الريسبونسابل دي زاكتيفيتي دو ريسيبسيون دي شارجمون دي ماتيير بروميير الى اخره. دونك كنحددوا المسؤوليات، ديفينيسيون دي ريسبونسابيلتي، تحديد المسؤوليات. ابري الميتريز اوبيراسيونيل، كيفاش غنميتريزيو دين فاسون اوبيراسيونيل بشكل عملي هاد لي نو كونفورميتي اللي عندنا في لو سيستيم دو مانجمنت انفيرومونتال. بعد نشوفوا براتيكمون كومون سا سو في. داكور. الفورماسيون بطبيعه الحال واحد الحاجه اللي مهمه بزاف، يعني كاين في ليكيب ديالك ولا الناس اللي معاكم اللي غيكونوا خدامين معاكم في البروجي يقدروا يكون ما عندهم حتى شي فكره اصلا على هذوك واساجيتي ولا نورم ايزو 14000. دونك خصهم واحد الفورماسيون، خصهم واحد السونسيبيليزاسيون، كومونيكيو معاهم في هذا الموضوع. بطبيعه الحال نخدموا على الدوكيومونطاسيون اللي هي لا بوليتيك كاليتي، عفوا البوليتيك انفيرومونتال، لي زانديكاتور، لي زوبجيكتيف، لي بروسيس اللي نخدموا عليهم، لي بروسيدور، لوديت انتر كيفاش غنديروا له، هادشي كامل غنشوفوه. اي بريفونسيون دي سيتياسيون ديرجونس اي كاباسيتي ا رياجير. ابري كاين لو كونترول. دونك le contrôle, عندنا surveillance et mesure, non-conformité, action corrective et préventive, enregistrement des actions et l'audit. Donc déjà vous هادشي اصلا في الديابو اللي فات، يعني بعد كنديروا الكونترول، كنسيرفيو، كنسويفيو ونميزوريو لاتان ديال دوك لي زوبجيكتيف ديالنا. Après l'amélioration, analyse du résultat, avant nous atteindre nos objectifs ou définition de nouveaux objectifs. يعني كنحاولوا ندرسوا دوك لي ريزولطا اللي درنا من بعد ما درنا لا ميزون بلاص ديال هاد لي نورم وهاد لي بلان داكسيون اللي درنا، كنشوفوا واش تحسن الوضع او لا ما تحسنش، يعني بو ميزيري بو سيرفايي اميليوري باش نشوفوا شنو نقدروا الا وصلنا لواحد لوبجيكتيف الاول، واش ممكن نوصلوا لوبجيكتيف الثاني، واش ممكن نوصلوا لوبجيكتيف الثالث حتى نوصلوا لو سيبل. لو سيبل هو داك يعني بحال تقول لوبجيكتيف فينال اللي باغي نوصلوا له، الريزلتا سيفيزونت ولا اللي عاد ساتيسفي لي بوزوان ديال لا سوسيتي ديالنا. داكور. و ديفينيسيون دو نوفو زوبجيكتيف. دونك ان شاء الله في الديابو الاخر غنشوفوا comment ça se fait d'une manière pratique.